من بطلة أولمبية دخلت موسوعة جينيس في عامها ال15 إلى نجمة سينمائية فسياسية في إحدى أبرز الدول عالميا، استطاعت أسر أحد أكثر الرجال قوة وسطوة في أوروبا والعالم اليوم، فبات اسمها عشيقة بوتين والسيدة الأولى السرية لروسيا، إلينا كابايفا. ما هي قصتها؟ وهل حقا أنجبت الوريث الوحيد غير الشرعي للدب الروسي؟ إلينا كابايفا الحسناء التي فتنت بوتين. ولدت إلينا كابايفا عام 1983 في أوزباكستان، والتي كانت جزءا من الاتحاد السوفيتي، وقد نشأت في عائلة رياضية، فوالدتها لاعبة كرة سلة روسية مشهورة هي ليبوف كابايفا، ووالدها مارت كاباييف اللاعب في فريق باختاكور الروسي لكرة القدم. واختارت السير على خطى والديها، فدخلت عالم الرياضة لكن من باب مختلف، إذ احترفت الجمباز منذ طفولتها، وهي ما تزال في الرابعة من عمرها آنذاك. وحين بلغت 12 اصطحبتها والدتها إلى موسكو لتتابع تدريباتها مع مدربين محترفين، وبالفعل فازت بلقب بطولة أوروبا في الجمباز ل4 مرات، ودخلت موسوعة جينيس كلاعبة الجمباز الوحيدة التي تحصل على هذا اللقب، ولم تكن قد تجاوزت 15 من عمرها حينها. وتقول المصادر إن هذه الشابة أحدثت ثورة حقا في رياضة الجمباز الإيقاعي بأوروبا، لكنها اختارت ترك هذا المجال وتوجهت منه إلى عالم السينما، حيث لعبت دور النينجا في الفيلم الياباني ريد شادو، كما اختيرت كوجه إعلاني في الكثير من الإعلانات التجارية. كذلك شاركت إلينا في البرنامج الأسبوعي سبورت أمبر على القناة الروسية السابعة. جددت شباب بوتين. منذ طفولتها كان لإلينا نشاطها السياسي، حيث بدأ اسمها يظهر كناشطة سياسية عام 2001، وكانت آنذاك قد أتمت للتو عامها 18، ثم أصبحت عضوا بارزا في المجلس الأعلى لحزب روسيا. بعدها بعامين أصبحت الرياضية السابقة عضوا في الغرفة العامة للاتحاد الروسي القائم على دعم الأعمال الخيرية والصدقة والعمل التطوعي، لتكون الخطوة الأبرز في حياتها السياسية بدخولها مجلس الدوما في اجتماعه الخامس. وعام 2007 تم انتخابها نائبة في البرلمان عن حزب روسيا الموحدة. كانت امرأة بإرادة جامحة لا يوقفها شيء ولا تضيع وقتها أبدا، ربما هذا ما جعلها تفتن رجلا يصعب أن يعجب بأحد بسهولة. وفتحت عنوان فضيحة من العيار الثقيل بدأت أخبارها تنتشر عام 2008 عن علاقة هذه الشابة الناجحة بالقيصر الروسي فلاديمير بوتين. فما هي تفاصيل هذه العلاقة؟ عام 2008 وتحديدا في شهر أبريل، نشرت صحيفة مراسل موسكو مقالا عن حفل زفاف أسطوري سيجمع إلينا وفلاديمير بوتين، لينتشر الخبر كالنار في الهشيم في روسيا وأوروبا كلها. وترافق الخبر مع فضائح مدوية طالت الحبيبين كادت تؤدي لإغلاق الصحيفة بعد تكذيب من مكتب بوتين لكل ما جاء في الخبر. لكن يستحيل أن يظهر دخان بدون نار، خاصة أن الدخان بدأ يحيط كثيرا بالرئيس وعشيقته. وكانت الصدمة المدوية لروسيا كلها حين أعلن الكرملين فجأة في منتصف عام 2013 خبر طلاق فلاديمير بوتين وزوجته ليودميلا بعد زواج دام 30 عاما. وأرجعت الصحافة سبب الطلاق إلى العلاقة الغرامية التي باتت مكشوفة للجميع بين الرئيس ولاعبة الجمباز التي تصغره ب30 عاما. ومع نهاية عام 2013 تطورت الشائعات إلى أن العشيقان تزوجا بشكل سري في دير إيفرسكي في فالداي. ومرة أخرى نفى المكتب الصحفي الرئاسي هذا الخبر. أولاد غير شرعيين.
سنوات طويلة لم تهدأ الأخبار والشائعات حول الثنائي، والتي عمت الصحف ومواقع الإنترنت، وقد وصلت الفضائح التي طالت القيصر والحسناء إلى درجة أن قيل إن إيلينا أنجبت لبوتين وريثا غير شرعيا، وذلك بعد ظهورها في صورة مع طفل قالت هي فيما بعد أنه ابن أخيها. ومع انتشار الشائعات والأخبار رد بوتين شخصيا في مؤتمر صحفي في إيطاليا قائلا: هناك حياة خاصة لا يسمح لأحد بالتدخل فيها. وبعد ظهور تقارير تشير إلى أن إيلينا أنجبت توأما لبوتين، اضطرت للخروج برد هو الأول لها بعد سنوات، إذ كتبت على صفحتها الشخصية: عندما أصبح أما وهو ما لم يحدث بعد سأكتب عنه بالتأكيد. على كل حال، شكرا لكل من هنأني وقلق علي. كان ذلك عام 2019 بعد انتشار أخبار عن إنجاب إيلينا لتوأمين في مستشفى موسكو، وقد اختفت العشيقة المثيرة بعد ذلك لأكثر من عامين، لتظهر فجأة عام 2021 بعد كثرة الأخبار التي تتحدث عن اختفائها وانقطاع وسائل الاتصال بها ومطالبة الروسيين بمعرفة مصيرها. لم تتوقف الفضائح التي طالت إيلينا عن علاقتها بالرجل الأهم في روسيا وربما أوروبا كلها اليوم، بل طالتها فضائح مالية بعد أن كشفت ملفات الضرائب حول المسؤولين البارزين في روسيا أن إيلينا تتقاضى راتبا ضخما يصل إلى 785 مليون روبل روسي، أي 7,700,000 دولار أمريكي، وهو ما يعادل 7 أضعاف راتب المسؤولين الكبار في روسيا. كذلك فإن إيلينا تترأس اليوم مجموعة إعلامية تابعة للكريملين، والتي تعد الإمبراطورية التلفزيونية والإذاعية والصحفية الأهم في روسيا. وقد أثيرت تساؤلات كثيرة من معارضين روس حول السر الذي يجعل هذه الشابة تصل لما وصلت إليه في روسيا رغم صغر سنها وقلة خبرتها، وأرجع ذلك فقط إلى دعم القيصر الروسي لها، والذي عرف دائما بالتكتم عن أخباره الشخصية، خاصة علاقاته الغرامية، إذ أن لديه ابنتين شابتين غير شرعيتين أيضا، لكنه يتجنب الحديث عنهما ويخفي شخصيتهما ببطاقات هوية مزورة. برأيك، هل تستحق إيلينا لقب المرأة الأكثر حظا في العالم بعد علاقتها بفلاديمير بوتين التي فتحت لها أبواب الشهرة والسلطة والمال؟